انتم تلوجوا على recette المقرونه، وهي كانت تعاود تعطيكم ال recette نتاع هذيا الشربه المفوره، خير لكم والله. والله ما ابن ماكله في العالم. كليت 10 كيلو منها. احسن ماكله عندي هذه الشربه المفوره. عجبك؟ احسن ماكله. في تونس. هيجي. خليني نخلم على روحي بارد. ما بارده، ما دام نحل الشوفاج وانت تسرع الشبابك بالطبيعه، وتبرا -2 و -3، بالطبيعة تبرد. يا البنات، شو نحكي لكم؟ انا نخدم الشوفاج حاطه في 8 ونعم، مش بهالدار ما سخنتش، مش بهالدار ما سخنتش. تعرف مش فاتورة تجيني هرده، فاتورة الضوء مش مشكل، لا قعدت ونتلفت نلقى بما حاله مشرعة على الشبابك. حل، باش نقعد مسكر على روحي 24 ساعة؟ أنا غادي نحل من يدخل لي الهواء. باهي. باهي. طلعت لبصل ثوم. لما بصل الثوم. هكاك. والله. ماما خايتي. اقسم بالله ورحمة تجيب لينا المشكل. ورحمة داد. تعطيهم مش recette غلطه يفضحونا من بعد. والله ورحمة داد انا ها ودي راني جينا باهي، جينا. باهي. ايش شو؟ اعطيهم ال recette. تبدي كيفاش تبدي؟ نصب شوي زيت زيتون ونحط زوز مغارف ونص تاع الطماط. الزمنيه. هاي. مثل جي حمرا. هاي، ونحط فتيته هكا هريسه عرب. خليهم نحل صبع عليهم شوي ماء، خليهم يتحلوا، خلي تتقلى شوي، فهمت؟ تجي حمرا ما كريت. تصبي الماء وتخليهم، OK، يجي حمرا، يجي حمرا. خليهم يتقلوا. ما تحطيش ملح واحد؟ حط الملح، لابد منه الملح. حط شوي. الملح. شكله مسوس هما. كيف علي عاد هي، وبعد وقت تحطي التم. وبعد نحط شوي فلفل احمر، لين نحط شوي فلفل احمر ونحط 3 عروش رند ونخليهم يطيبوا. قداش تحطي طماطم؟ زوز مغارف ونص والله. مغارف ونص. هاي. اش تحط؟ طل ناقص شوية. طل شي هكا. طل ناقص شوية. بعد ما يعمل الصوص تمرقي بالماء. نزيد الماء وخليها تطيب الطماطم تمرق شوي. بالماء. وين قريب تنشح لي شوي نحط فيها فتيت الطن، فتيته هكا شوية على تن من الريحة. الاول. فتيته على الريحة. شوية زيت تحط من ونحط التن هذا ماما تجيب بنينه والله، باش تجربوه باش يكون بنينه على الاخر. شوف، خذوا هذوما الزوز، surtout معناها لازمكم تطيبوا بالطماطم هذيا، خاطر الماكلة باش تجيكم حمراء لازمكم تطيبوا بالزمنيه اللي فيها المراء. فيها المرأة. ما خلصوك، نعطوك حتى شيء على اعطوني زوز ستيك طماطم واعطوني شوي سردين، كثر والله خير. سردينه؟ هي بعثوا لي سردينه والله. سردينه؟ شيء سردين، واحدة طماطم واحدة زيت، والله هنا نقول الحق. هاي قاعدة عوله. هاي، واعطوني القفه. اعطوك قفة. كثر خيرهم، اما عدناي والله جبتها على نيتي، وهاني جبت لك انت خدمة ولا تخدم على روحك. أيوة. أي نا وهاني جبتها الفلوس على الكل دارت ومشيت فيك انت. يا خويا، انا ما قلتش لك خذي sacoche. هاي بيصير لازم ناخذ نعمل لهم unboxing، غدا نعمل لهم unboxing. sacoche، قولي ليش نقعد معاك. donc نعاودوا لهم ال recette: زوز مغارف ونص طماطم، من غير ثوم، من غير حتى شيء، ولا زيت، حتى شيء. شوية هريسه عربي. شوية فلفل اكحل، شوية طيب الكرب، في الاخر خلا. في الاخر شوية فلفل احمر، وبعد كي نصمت المقرونه، نصفيها، نحطها في طريف الصانص هذيك ونخلطها. بعد تحط فوق التون. وبعد نحط فوق منها التون. بتعمل فيه زيتون زيادة ماما. ما في شوية زيتون، شوية فلفل برتقالي. علاش عملتي هكا انت؟ ما نقول مع الزيتون. خياتي شدتني في حكة الطماطم، حكة الطماطم قعدت. انت ما دعاية، انت ما في publicité عاد كيما مين يعني ما وشطر شطر وشطر شطر recette شطر publicité. اقسم بالله جيت نفدلك بها، ها ربي نابع عليك، ها ما نقول لهم راي ماما فدلكت بها، ما يعطوني هم شوية فلوس. ربي ينوب علينا، وربي ان شاء الله ينوب علينا زاد. بطل البحور يتحركوا، تحركوا بطل البحور، وينكم؟ خاطر عادة مش مشطرة، طري شطر مش شطر شطر شطر. لا والله لين في قعفور اللي جربتها تجرب. ليه بني مش normal، شو عجبكم اصلا؟ بس اختي موتوا عليها. باش نمشوا ل marché de Noël، مازال هو صحيح فات نويل، لكن تو ال marché نتاعو مازال حار. تعرف شنو marché de Noël؟ ندري عليه ولا نشربوا vin chaud. اسمع، نبه عليك كلام طيب تقولوا وش هال vin chaud؟ هذيا كما نقولوا احنا عصير سخون. لا لا خويا لا. عصير سخون بنين. لا لا، كان جاي فيها كسكروت كفتاج. انا كسكروت كفتاج جبت. ها. ليه فيها واحد فيها كريب، باش تاكلي gaufre، تنجمي تاكلي. لا لا خويا، ما ناكلش الحوايج اللي تعرفني اللي ناكلها. مرة سقتي مع عمر يا صاحبي، مش باش ناكلوا، باش نمشيو نتفرجوا في الناس ياكلوا. شكون عمر؟ عمر لا لا لا، ما ياكلش، كاني نطيب شوية شوربة ياكلها. اي برسمي ما ناكلش السكر انا. وراني انا عملت لك عبه بريك كلاها، هي عملت بالطن البارح شخشختها لك. مشوية ماشي بالزيت. لا قليتها في الزيت وما عندوش الزيت الحاكم، طيبته بزيت الزيتون. مش حاكم، حاكم ماما. حاكم ولا حاكم هو كله. والله أما. سمعوني، قولوا لجماعة الزمنية، يا جماعة الزمنية اللي أنا جبت لك خدمة بتفدليك. دلتنا. بالله جماعة الزمنية عاد تخدموا معايا. هي يخلصوني. باهي خمسة. ولا صحابي اللي يتفرجوا فيا بعث لهم شوية طماطم. باهي بشهر ربي بعث لهم شوية طماطم الناس اللي يتفرجوا فيا. ليه اللي يجرب ال recette نتاع الزمنية بطبيعته يجربوا يربحوا قداش تلقيوهم حطي حط طماطم مش لازم تبيني وجهك برشا ربحوا طماطم مع عوله صح وبالشفاء. اي برشا ربحوا على ست حكاية طماطم قداش نحكهم؟ ما عرفتش قداش عاد اما ربحوا فيهم عوله نتاع رمضان. هي كثر خير قداش اكثر من رمضان. خير ما كثر خير. بريب قداش حكت الطماطم هذا شريفه؟ هي ب4 آلاف. هي معناها تحمدي ربي عبيد ما تنحرك طماطم كل مش عارف. فهمت؟ ما يساش نشدوا بها رواحنا حتى اللي ندبروا حكة الهريسة ونزيدوا نعملوا حكة هريسة ونزيدوا نعطونا الهريسة. والتن.